قبل ما أذهب إلى غزة أخذت عهد بيني وبين رب العالمين أنه أنا راضي وقابل على كل شيء، مستعد للتضحية، مستعد لكل حاجة. فهذا أعطاني دفع وقوة وشجاعة، لأنه بالأخير أنا راضي. ولما اختلطت مع أهل غزة وشفت منهم تجسد الإيمان فعلا، في إيمانهم، في قبولهم، في صبرهم، هذا أثر علي يعني كثير، وخلاني مهما كانت الحالات أن نعطي كل الجهود. وكان معي فريق من أهل غزة، يعني رفقاء الحرب يشاركوني في كل المأساة، واحد يدفع بالثاني. كنا دائما نحس أنه يعني العالم خذلتنا، والعالم عافت أهل غزة أن يذبحون. كنا نغرق في الدم وفي القتل من أطفال ونساء مبتورين الأطراف، مقتولين، محروقين. لكن لا نقول خير، لا حول ولا قوة إلا بالله، وإنا لله وإنا إليه راجعون. احنا راضين في هذا الخط، مستعدين لكل شيء الحمد لله. كانت رضيعة أقل السنة، أجت في يوم من الأيام في قصف شديد، كانت محروقة، نصف رأسها محروق، كان سواد. أخذتها لغرفة العمليات لعلاجة الجرح. وأنا لما شلتها من سرير الاستقبال إلى سرير غرفة العمليات رفعتها واستحضرت الحسين لما رفع رضيعه. هاي البنت استشهدت، وكانوا الأولاد يستشهدون، كثار من الأولاد يستشهدون. في كل خطواتي كنت أفكر ماذا فعل الحسين، كيف الحسين قاوم كل هذا الظلم وكل هذا العدوان. كنت دائما أقول مهما كان الثمن، هي الرسالة لا تغلب. مهما حتى لو قتلونا وجزروا فينا هو سيبقى. لكن لما صار هذا القتل وهذا الذبح، كنت أسائل نفسي كيف أنا ما أقدر، كيف ما أروح لغزة لأنصر إخواننا في غزة. فسألت نفسي إذا مو أنا فمين. أخذت القرار لازم أروح. واحد من الأخوان أصدقائي قال لي دير بالك تروح، لأنه ذاك الوقت كان معبر رفح مفتوح، إذا تروح ممكن تموت، ممكن تنقتل. كنت أسائل نفسي لماذا تروح؟ تموت هناك، من يراعي والدتك؟ الحياة حلوة، خلي غيرك يروح، أنت إيش عليك بالقضية؟ خليك أنت ماشي، ما حد راح يعني. فقلت يا الله لازم هسه الآن أنا أسوي استخارة. فجلست على السجادة، فتحت القرآن الكريم ووجدت الآية: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم الحياة الدنيا والآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. وكأنما أنا حسيت في ذلك الوقت أنه في سند إلهي، وهذه الآية هذا تكلمت لي مباشرة. فأنا من ذاك الوقت قررت مهما كان الثمن أنا ماشي على هذا الخط، والحمد لله